انا من عند فانواز باش نعمل milkshake vanille، donc سهلة برشا، ما فيها حتى شيء. ناخذ juste mixeur نتاعي مولينكس، نحط الشكاره، وحاجه مهمه، 200 مليلتر من الحليب ديليس بارد. مهم ياسر باش الحليب يبدا بارد، والا sinon surtout مع les mixeurs هذوما تنجموا تحطوا كعبتين glaçons مع الحليب، وهكا يجيكم vraiment حاجة باردة وبنينه. donc hop، ça y est، ال milkshake حضر. حطوه، اغزروا له كيفاش كي الموس، حاجة بنينه ياسر. نجمو نزيد نخليوه شوية في الفريجيدير ولا في ال congélateur يبرد، والا نشربوه كيف من هكا. صحة وبالشفاء.